السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. في هذا الفيديو سأتشارك معكم وصفة مضمونة ومجربة مني شخصيا للتخلص من السعال والكحة. كما تعرفون في الفصل البارد قد نصاب بنزلة برد بما يجعلنا نسعل ونكح بشكل مستمر جدا، وقد نجرب العديد من الأشياء لكنها لا تنفع نوعا ما. هذه الوصفة رائعة جدا، تعمل على تخليصنا من السعال في ظرف أسبوع فقط. سنلاحظ نتائج أكثر من رائعة، ستختفي الكحة والسعال، وأيضا تعمل على تنظيف وتنقية الصدر من البلغم المتراكم في الرئتين. لعملها سنحتاج للمكونات الآتية: سنحتاج لصفار البيض البلدي، سنحتاج لعلبة يوغورت، أي نوعية تتوفرون عليها في بلدكم يمكنكم استعمالها. وسنحتاج أيضا في وصفتنا هذه لمسحوق الحلبة. فكما تعرفون الحلبة هي رائعة جدا لعلاج الكحة، فهي تحتوي على العديد من الفيتامينات الهامة مثل فيتامين باء 6 ومجموعة فيتامين باء التي تساعد في تخفيض الأنيميا، وبالتالي وصول الأكسجين إلى الرئتين، فتسمح بسهولة انقباض وانبساط الرئتين. أيضا الحلبة تحتوي على العديد من المعادن التي تعمل على تحسين صحة ونسيج الرئتين وتجدد الخلايا التالفة وتخفف كثيرا من أعراض الربو. طبعا هي رائعة جدا لأنها تحتوي أو تمتلك خصائص مضادة للبكتيريا، تساعد في القضاء على البكتيريا المسببة للكحة. إذن هذه هي مكوناتنا. لنمر الآن لعمل الوصفة وإلى طريقة استعمالها. إذن الأمر سهل جدا، سنقوم بخلط المكونات مع بعضها. سنضيف صفار البيض لليوغورت، ثم سنضيف إليها مقدار ربع ملعقة صغيرة من المسحوق الحلبة أو الحلبة المطحونة، وطبعا نخلط الكل جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. إذن سيصبح خليط رائع جدا، مذاقه رائع، ليس كما سيظن البعض أنه سيكون منفر نوعا ما أو غير مستساغ للأكل. بالعكس، وضعنا اليوغورت حتى يساعدنا في تحمل مذاق البيض. إذا نخلط جيدا بهذه الطريقة حتى نحصل على خليط متجانس، سيصير لونه أصفر كما ترون. إذا بعد الحصول عليه نتناول نصف الكمية صباحا والنصف الثاني نتناوله مساء، أي بمقدار مرتين في اليوم. طبعا نتناوله بعد الأكل أو قبل الأكل، لا مشكلة في ذلك، المهم نتناول مرتين في اليوم من هذه الخلطة، ونستمر على ذلك لمدة أسبوع كامل لنحصل على نتائج رائعة جدا جدا. شيئا فشيئا ستلاحظ أن الكحة قد أصبحت تختفي وستزول نهائيا باقتراب انتهاء الأسبوع. هي فعلا رائعة ومجربة، وسبق وجربتها شخصيا وأعطتني نتائج رائعة جدا جدا. إذن أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الخلطة للتخلص من الكحة والسعال. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركتها مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا من هذه الوصفة ويتخلصوا من السعال نهائيا. وإن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات، لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة، وانضموا أيضا للجروب على الفيسبوك، وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.